Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dans cette séance, on prend un exercice dans lequel on va utiliser les deux théorèmes, soit le théorème de Thalès ou bien sa réciproque. يعني في هذه الحصة هذه غادي ناخذ تمرين اللي غادي نستعملوا فيه المبرهنتين ديال Thalès سواء المباشرة أو لا العكسية. دونك l'exercice مأخوذ من الكتاب المدرسي المفيد. قبل ما ناخذ الحل غنذكروا les deux théorèmes de Thalès. بون هاد الشكلين هاد لي دو فيغور كيتسماو لي كونفيغوراسيون دو طاليس. يعني بمجرد اننا نشوفوا شي شكل بهذا الشكل هذا كنفكروا اننا نستعملوا لي دو تيوريم دو طاليس. وشاك فيغور سو فورم دو تريونغل امبواتي سوا امبواتي بحال هاد الشكل في هاد لوكا هادي او لا سيباري او بيان اوبوزي او بيان سو فورم دان بابيون بحال هاد الشكل هذا. بالنسبه لو تيوريم دو طاليس سي MN et BC sont parallèles, alors on obtient ces trois fractions égales. بالنسبة la réciproque du théorème de Thalès, si AM sur AE égale à AN sur AF, alors les deux droites MN et BC sont parallèles. Donc نستعمل le théorème de Thalès إلا كان المطلوب منا سؤال متعلق بلا distance, par exemple calculer une distance ou bien montrer une distance, etc. بالنسبة la réciproque du théorème de Thalès كنستعملوها إلا كان المطلوب منا أو إلا بغينا نوصلوا للباراليليزم ديال دو droites. Voilà. بالنسبة نرجعوا الآن l'exercice. Sur la figure ci-dessous, on a EF est parallèle à AC et CE est parallèle à BG, c'est-à-dire les deux droites en bleu et les deux droites en rouge. On a des mesures. السؤال الأول calculer EF et AG. بون الهدف ديالنا من هذا التمرين ماشي هو نجاوبوا على هاد لي كيسيون، مي الهدف ديالنا كيفاش يمكن لنا نستخرجوا الكونفيغوراسيون ديال طاليس من بين من هاد الشكل هذا اللي هو يعني ما عندناش غير 5 بوين، عندنا بليزيور بوين. دونك كالكولي اون فا كالكولي او اف. دونك بمجرد اننا نشوفوا في هذا الشكل هذا كنلاحظوا عندنا دي دروات باراليل وكنلاحظوا عندنا دي تريونغل. كل هذه الملاحظات كتخلينا نفكروا اننا نستعملوا لو تيوريم لي دو تيوريم دو طاليس. بون كالكولي او اف، نرجعوا لا كيستيون. دونك كالكولي او اف نتعرفوا على او اف. فوالا. دونك باش نقدروا نستعملوا ولا نستخرجوا الكونفيغوراسيون دو طاليس غادي نركزوا على لي دروات اللي هما باراليل، وفي هذه الحاله غادي نركزوا على هاد لي دروات بلو. علاش؟ حيت هما اللي كيحتويو على لي دو بوين اف و او. فوالا. دونك غادي ناخذوهم. دونك الان الا بغينا نحصلوا انطلاقا من هاد لي دو دروات بغينا نحصلوا على الكونفيغوراسيون دو طاليس، غادي نحتاجوا لواحد دو دروات اخرين كيكوب سي دو دروات يعني وكيتلاقاو في واحد لو بوين دانترسيكسيون كتكون في هاد لوكا هادي. دونك عندنا اون سيتوياسيون، كتلاحظوا عندنا اون سيتوياسيون دو طاليس. عندنا 4 بوين اللي هما كينتميو لي دروات باراليل. دونك كيمكن لينا تكون هاد لوكا او لا كيمكن ايضا تكون هاد لوكا ايضا او لا ممكن تكون عندنا هاد لوكا. يعني غادي نقلبوا في الفيغور ديالنا على شي كا من هاد لي 3 كا. اسكو نقدروا نلقاو هاد لوكا؟ بيان سور نو، باسكو ما عندنا حتى شي بوين بعد الفوق. هنا لا ميم شوز. ملي غنمشيو نقلبوا هنايا الا ركزنا مزيان غادي نلقاو هاد لي دو دروات اللي انا راسم هنايا في الشكل ديالنا هما اف ا اي او سي. Donc voilà, هذه هي la situation de Thalès avec 5 points D, E, F et C et A. Donc on peut utiliser le théorème de Thalès. واش من théorème غادي نستعملو؟ le théorème direct parce que المطلوب منا اننا نوصلوا la distance. Donc on va écrire les données ديال Thalès. Donc كنشيروا كما قلنا كنشيروا الارضيه ديال Thalès اللي هي كنتكلموا فيها على هاد 5 بوين بانهم كيشكلوا لنا السيتوياسيون دو طاليس. عاد من بعد كنشيروا للباراليليزم. هادشي شفناه غادي نسرع فيه بسرعه. كنستخرجوا لي 3 فراكسيون ايغال كنديروا on va remplacer par leur valeur et finalement on obtient EF égale à 9. Bon, passons à calculer AG. Donc la même chose, on va utiliser le théorème de Thalès direct. دونك نتعرفوا على اج جي. فوالا. دونك شنو هما لي دروات باراليل اللي غادي نركزوا عليهم باش نستخرجوا لا سيتوياسيون دو طاليس؟ بيان سور غادي نركزوا على لي دروات روج باسكو كيحتويو على لو بوين جي، يعني بحال كيكون اقرب، يعني هاد لي دروات هما الاقرب باش نستعملوا. دونك غادي نديرو بنفس الطريقه نحاولوا
ننشئوا منهم هاد لي دو دروات، ننشئوا لي سيتياسيون دو طاليس، سوا غادي يكون بحال هاد لوكا هادي، يعني غادي نحتاجو دو دروات اخرين كي كوب هاد لي دو دروات باراليل وكيتلاقاو في هاد لو بوين، في واحد لو بوين، في هاد يعني كيعطينا هاد الشكل، اولا ممكن يعطيونا هاد الشكل، يعني هاد لو بوين غادي يجي على اليمين ماشي على اليسار، اولا ممكن يكون ديك لو بوين دانترسيكسيون تكون ما بين لي دو دروات باراليل. دونك ملي غادي نمشيو نقلبوا في هاد الاخر كنلقاو كاين دوكا، كيمكن لنا نلقاو هاد لوكا وكيمكن لنا نلقاو هادي. هاد لوكا هادي هي هادي هنا، فوالا كنلاحظوا هنا كاين هاد لو بروميير دروات هو هذا، ولو دوزيام دروات هو هذا. ولكن كاين واحد المشكل هنا، هاد لو بوين ما عطاوناش السامبول ديالها، ما عطاوناش الاسم ديالها. دونك من الاحسن نخليوها، غادي نمشيو نشوفوا الدوزيام كا هي هادي. دونك كنلقاو هاد لوكا هي هذا. دونك غادي نستعملوا هاد لي دو دروات كي سو كوب اون بوين A. Voilà, quand on a la situation de Thalys avec les 5 points A, G, D, C, B, ou bien avec les deux triangles A, G, B et A, D, C. Donc, بنفس الطريقة غادي نمشيو نشيرو لهاد السيتياسيون بان تريونغل وبلابارتونونس ديال لي دو بوين اخرين، اي ابخي عاد كنشيرو للباراليليزم. اذا كنسرحنا لان هادشي شفناه في لي فيديو قبل، كنستخرجوا لي 3 فراكسيون فوالا اون ديريكت. دونك كتلاحظوا هنا غادي نخدموا بهاد لي دو فراكسيون اللي فيه لو سول انكوني ديالنا هو ا جي، فوالا كنحصلوا على 20 sur 3. Passons maintenant au deuxième question. Montrer que CF est parallèle à BD. نتعرفوا اولا على لي دو دروات. دونك غادي نستعملوا في هاد لوكا بويسك بغينا نوصلوا للباراليليزم، دونك غادي نستعملوا لا ريسيبروك يعني العكسيه. بنفس الشيء بنفس الطريقه خصنا نحتاجوا الكونفيغوراسيون ديال طاليس، حيت هاد الكونفيغوراسيون كنحتاجوها سوا في لو تيوريم ديريكت او بيان في لا ريسيبروك، كنحتاجوها في لي دو تيوريم. بون بنفس الطريقه غادي ناخذ هاد لي دو دروات ونحاول ونرسم لي كا اللي ممكن هما توجور كيكونوا 3 كا، سوا بحال هاد لوكا هادي او لا هاد لوكا، يعني هاد البوان دانترسيكسيون كتجي على اليسار او على اليمين على حساب الباراليليزم، او لا ممكن تجي بيناتهم. دونك شنو هي لوكا اللي غادي نستعملو؟ الا ركزنا في الشكل مزيان غادي نستعملو، غادي نلقاو هاد لوكا هادي غادي نستعملو لو بوين ا، لان هذه اول ما يمكنش نستعملوها، ما عنديش شي نقطه من هاد الجهه وما عنديش شي نقطه في الوسط، دونك اكيد غادي نستعملو غادي نركزوا على هاد لوكا وغادي نلقاو بانهما هادو هما لي دو دروات كي سو كوب اون بوين ا. دونك شنو هما لي بوين اللي غادي نستعملوهم هنا؟ دونك لي 4 بوين توجور كينتميو للباراليل، لي دروات باراليل، سيتادير بي دي اي اف اي سي، و 5 بوين هي ا. دونك هنا خصنا نركزوا مزيان باش ما ناخذوش لو بوين جي، دونك غادي نحذفها بهذه الطريقه هذه باش ما نركزوش عليها. دونك غادي ناخذوا ا دي اف سي بي. دونك غادي نشيلو الان الاخر الكونفيغوراسيون، يعني سو فورم دان تريونغل كما كنكتبوا، ولا باردون قبل ما نمشيو للسيتياسيون غادي ناخذوا الكومباريزون ديال لي دو فراكسيون دو طاليس، يعني غادي نسحبوا لي دو فراكسيون باش نبينوا بانهما عندنا متساويين، عاد من بعد نرجعوا للكونفيغوراسيون. دونك لي دو سبق لينا شفنا هادشي في الفيديو قبل كما قلنا. دونك ا دي سور ا اف ايكال 2 sur 3، AB sur AC égale à la même chose 2 sur 3, donc on a l'égalité. الآن عاد نمشيو للconfiguration de Thalys, considérons le triangle ABD. Donc on a l'appartenance, donc نكتبوا الآن les données du théorème ديال la réciproque du théorème de Thalys, l'égalité et l'ordre des 3 points. Voilà, donc خدينا تعلمنا كيفاش يمكن لنا نسحبوا ولا نستخرجوا كونفيغوراسيون دو طاليس من بين واحد الشكل اللي فيه بليزيور بوين ولا اللي كيبان لنا شويه كومبليكي. دونك لا سيونس اي تيرميني اي ميرسي.